اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم جوج ديال les box، بما انا عيد الحب قرب، وكيف كنت وعدتكم في الفيديو السابق انني غادي نشارك معكم box هو هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو. غادي نشارك معكم جوج ديال les box، هذا وهذا حتى هو. سمحوا لي على هاد التصويره، ما بغاتش تقلب لي في المونتاج. هادو جوج ديال les box اللي غادي نشاركهم معكم. غير هاد la tarte، mini tarte، ما شاركتهاش معكم حيت نفسها، نفس المقادير ونفس كلشي درتهم في هذيك، غير هذيك كنت زدت فيها اللوز والكركاع والكراميل من الداخل، وهذه درتها عادية على حسب ال cliente كي كانت بغاتها. المهم، اول حاجة كنديرها وهي كناخذ كاع ال matériel اللي كنكون باغياه واللي كنكون محتاجاه، كنحطو في جنب حدايا باش ملي كنبغي شي حاجة كنلقاها موجوده، ماشي بحال كنبقى نقلب الحاجة واخا كتكون حدايا كنبقى نقلب عليها. اما هكا لا، كنختصر عليا الوقت وكنجبد كلشي كنحطو حدايا في اي commande، ماشي غير في هذه. يعني هذه هي الطريقة اللي كتجيني مزيانه. هنا اول حاجة خديتها، ذوبت الشوكولاط في حمام مائي او حمام ماري كيف كنقولوا او في bain-marie. خديت هنا هاد ال moule silicone اللي كنت شاركت معكم في المشتريات في الفيديو السابق. اللي باقي ما شافش الفيديو يمشي يشوفوا. هنايا خديت الشكلاط، اي شكلاط كترتاحوا فيه في الخدمة ديروه. هنايا بقيت كنوزعو بهاد الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا حتى غادي يتلبس كامل داك ال moule، وغادي نبقى نحاول شي بلاصة الا ما كانش فيها الشكلاط، ما وصلاتوش، غادي نحاول نديرو بديك السطاتيله عادي كيف ما كتشوفوا بهاد الطريقة هذه حتى غادي نكمل. وغادي نقلبو بهاد الطريقة على وجهه باش داك الشكلاط كله غادي يهود لتحت. وهاد العملية راه كنكررها حتى لجوج المرات حتى لثلاثه. صافي، وخديت حتى هاد les moules هادو، هذا ال magnum حتى هو درت له نفس الطريقه، وحتى دوك les moules القليبات حتى هما درت لهم نفس الطريقة اللي درت ال moule الكبير. صافي، وهنايا كان عندي الجينواز اللي قطعت وداك البقايا ديالها خلطته مع الكراميل. وكل مرة بصراحة مع من كنخلطو، مرة مع كل مرة ومعاياش كنخلطو. هاد المرة انا خلطته مع الكراميل. دابا نشارك معكم الطريقة شي نهار ان شاء الله. هنا كنت خلطت مع الجينواز، خلطت معاها شوية ديال اللوز كان باقي لي وشوية ديال ال feuilletine والكركاع، وخلطتهم مع ال crème caramel ودرتهم بهاد الطريقة هذه في هاد les moules. غير بشوية كنثبتهم. صافي، من بعد غادي ناخذ الشكلاط اللي عندي دايب. صافي، غادي نحاول نديرهم من الفوق بهاد الطريقه. يعني هذا غير الظهر ماشي مشكل واخا ما يجيش مفيني، يعني الاول ديالو هو فاش غادي نقلبوه غادي يجي مفيني. دابا تشوفوه معايا، بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش غادي تشوفوا الشكل النهائي. صافي، كنحاول نوزع هاد الشكلاط هذا. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو كيف قلت لكم باش تشوفوا الشكل النهائي. غادي نستمر هكا بهذه الطريقة وغادي ندير نفس ال magnum حتى هما. واخا الصراحة في ال magnum ما كنعتمدش على هذه الطريقة هذه حيت كتجيني ماشي عمليه. انا كنديرهم عادي وكناخذ واحد الكويس كندير فيه الشكلاط وكنبقى كنغطسهم. دابا نشاركو معكم في شي فيديو ان شاء الله مني تكون عندي شي commande. ان شاء الله ما غنغبرش عليكم كيف كنقول وكنعاود. كتجيني الصراحة زوينة ديك الطريقة وعمليه، كنسربي فيها عكس هاد الطريقة هذه. المهم، غادي ناخذ حتى غادي ندير هنا واحد ال pops، غادي ندير غير جوج. هنايا درت غير عيني ميزاني. ملي كتكون عندي كمية كثيرة اللي كنبقى نعبر في الاول، صافي حتى كنشد الميزان ديك الساعة في عيني، ديك الساعة كنبقى كيبان لي في يديا غير عيني ميزاني كيف كنقولوا. صافي، خديت هذوك العميدات درت فيهم الشكلاط باش نثبتهم وخليتهم حتى يشدوا راسهم، وغادي باش غادي نديرهم في الشكلاط. هنا عندي غير الكريم عاديه، crème chantilly، درت لها النكهة نتاع كات الحامض. صافي، وهنا الجينواز سقيتها بالحليب. كل مرة باش كنسقيها، هاد المرة سقيتها بالحليب حيت غادي تتكال في نهارها. اما الا كانت غادي تبات يستحسن اننا نديرو sirop. انا الاغلبية كندير sirop. دابا نشارككم معكم ان شاء الله في شي commande. ملي تكون عندي شي commande غادي نشارك معكم من البداية حتى الاخر كيفاش كنخدمها. ونشارك معكم حتى ال sirop ان شاء الله. هنا كي قلت لكم غير الجينواز عادية درت لها وكنسقيها بالحليب، وغادي ندير لها الكريمه، حيت ال cliente ما بغاتش فيها لا لوز لا طبقه مقرمشه لا حتى شي حاجه، بغاتها عادية كيف ما كتشاهدوا. صافي، هنايا من بعد ما كملتها شديت الشكلاط الابيض وغادي نحاول نلبسها كاملة من برا، حيت هذا غادي يجي الظهر ديالها، هي راه غادي تجي من الفوق، غادي تجي مفينيه. يا normalement هذا القلب هذا كيدار فيه هكا الشكلاط، كيجي عامر بالشكلاط ولا شي هديه بسيطة باش كيتضرب في ديك المطرقة اللي كنت شاركتها معاكم، كيتضرب بها صافي كيتحل ديك الساعه، كتلقاو كيكون الشكلاط ولا شي هديه ولا غير هي، حيت اصرت عليا ال cliente اني نديرها لها بهذه الطريقه، ولكن واخا ماشي الخدمة ديالو هكذا، المهم ماشي مشكل. هنا خديت عجينه السكر، راني وريتها لكم، هذيك هي باش كنخدم الاغلبية في اللون الاحمر به باش غادي نزوق. هنا خديت هذوك القليبات وغادي نبقى نرشم بهذه الطريقة هذه، غادي ندير قليبات صغارين وقليبات متوسطين وقليبات كبارين باش غادي نديرهم. دابا تشوفوا كيفاش غادي نديرهم. وكنت حيدت حداكم دوك القليبات، شتي كيفاش جاو مفينين، هذا هو الوجه ديالهم. وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه. عشان البنات هاد les détails الصغيورين هما اللي كيشدوا اليد، كيشدوا الوقت، عكس شي حاجة كبيره. شي حاجة كبيرة واخا المونتاج نتاع شي la tarte كبيرة ولا شي حاجه، دغيا دغيا ما كتاخذش الوقت. اما هاد les détails هادو كيبانوا محقورين، ولكن راه هما اللي كيشدوا اليد. كيف ما كتشوفوا غادي نبدا نطبعهم الكبار والصغار والمتوسطين حتى غادي نكمل، وغادي نبدا نفيني بهم دوك القليبات وداك ال magnum ودوك ال pops وحتى داك القلب الكبير بهاد الطريقه. راني غير نقصت من الفيديو حيت كان عندي طويل بزاف، داكشي علاش، حيت كان غادي يجي طويل ويجي ممل، راه ما يمكنش، راه كانت فيه قريب ساعة ديال المكانه، ونقصته باش حاولت ندير هاد 9 دقائق ولا 10 دقائق. صافي، هنايا عندي داك ال brillo اللي كتشوفوا حتى هو كيجي عاطي في المنظر زوين، داك ورق الذهب كندير الشكلاط وكنلصق به، هاني وريته لكم. هما ودوك القليبات هما فيكسيتهم بالشكلاط باش كيبقاو كيشد راسهم، ما كيطيحوا ما والو. وحتى هذوك اللي حطيت عليهم دوك القليبات راني فيكسيتهم بالشكلاط اللي كيكون عندي، هو اللي كنكون قبل خدمت به، هو اللي كنفيكسي به. وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه حتى غادي نكمل كل شيء. صافي خلاص، هنايا خديت عجينه السكر وشكلتها على شكل طولي، وغادي نقد بها هاد الجنيبات هادو باش يجي يعطي واحد المنظر. كنحاول نثبتو غير بشويه. وخديت حتى ديك الفراشة اللي في الجنب درتها حتى هي ثبتها بالشكلاط باش تبقى ثابتة معايا. صافي، غادي نكمل بهاد الطريقة هادي، كنحاول نلوي ديك عجينه السكر بهذا الشكل هذا. وبالنسبة لهذا القلب راني فاش قلبته بسهوله، كيف قلت لكم راني ما بغيتش نطول في الفيديو وصافي. وما راه هو كنت مصوره كامل فاش حيدت داك ال magnum وفاش حيدت دوك القلوبه، غير هو غيجيني الفيديو طويل، داكشي باش زعما حاولت نقص منه. صافي، هذا هو الشكل النهائي، وراه هذيك المطرقة باش كنضربوا القليب. وحاولت ندير حتى داك ورق الذهب درتو حتى في الفوق باش كيجي عاطي منيضر. ودرت هاد جوج كوكا حتى هما كنحسبهم على حسب ال client، الا بغاهم الا ما بغاهمش ما كنحسبهمش. صافي، بهاد الطريقة هذه. وبالنسبة لداك ال box الاخر حتى هو راني درت له نفس الطريقه، غير هذاك ال cliente كانت باغية فيه الطبقة المقرمشه بال feuilletine واللوز والكركاع، ومن كل واحد والذوق ديالو، كل واحد وشنو كيبغي، كندير داكشي على حسب ال client، كل واحد والرغبة ديالو. المهم بهاد الطريقة هذه كيجي الصراحة كيجي زويون في المنظر، حتى المذاق كيجي زويون. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم الفيديو، ونتلاقاو فيديو جاي واحد اخر. ونتمنى تشجعوني وباش ما نغبرش عليكم ولا غير ب like باش ما نغبرش على القناة وعليكم. هذا هو الشكل الجاوج اللي درت او الشكل الثاني، درتو غير بالكريمه عادية، كريمة شونتي حتى هذاك، وزوقته بهذه الطريقة هذه. وحاولت نشاركهم معكم بجوجهم في هذا الفيديو هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كيف قلت لكم ما تنساونيش من like و partage مع الحباب والصحاب باش ان شاء الله تعم الفائده. و bye bye عليكم، نتلاقاو فيديو جاي.